20 مليون. الناس اللي كيقولوا العائلات خايبين، انا اكتشفتهم بلي خايبين. كتعرفوا هذا السيد هذا صاحب مقولة هجومات غياب بنزيما، contre-attaque غياب بنزيما. وهو اللي خدا لقب stand-up وتحصل على 20 مليون. هاد الايام داز عليا واحد الفيديو ديالو وسمع شنو كيقول. 20 مليون. انا كنت كنصحاب العائلة كيبغيوني كيحبوني، كتبان الفلوس كتمع السي اشرف والفخذ ديال الدجاج انا اللي كناكلو. والله دابا تبقى حتى 3 الليل ما كاينش اللي يسول. قلت لي يا جده واخا تسلفني واحد 2000 درهم، عطينا 2000 درهم. العائلة دورنا مع دابا وليت شلاهبي، ما مزيانش وخايب ملي تقادات الفلوس وما كتبقاش تبان. ما كاينش الناس اللي كيقولوا العائلات خايبين، انا اكتشفتهم بلي خايبين بزاف. الحمد لله الروح بيد الله عز وجل، كون كانت بيد شي عائلات. فهاد الاخ مسكين شنو وقع ليه؟ فاش كانوا عنده الفلوس كان كلشي كيبغيه، وكان دوك الفلوس كيخسرهم عليهم وكان كيتهلا في كلشي، ودابا فاش ما بقاوش عنده الفلوس كلشي يسمح فيه. فتخيل معايا وقع لك هذا ال plan هذا. فهاد الشيء اللي وقع لهذا الدري هذا مسكين، الله يسهل عليه، الله يسهل على الجميع، ولكن الانسان خصو يكون ذكي وعارف كيفاش يتعامل. غادي تهلا في العائلة وتهلا في الاقارب، ولكن ماشي بالاسراف، تحاول انك تخدم بالعقل ديالك. فهاد الشيء اللي وقع ليه والله العظيم اللي اثر فيا، حسبته بحال خويا، ودرت هذا الفيديو هذا باش الناس اخرين ما يوقعش لهم هذا الشيء اللي وقع لهذا الدري هذا. فحيت هو كيبان دري ظريف، حتى الاخلاق ديالو زوينين. كاينش العائلات، خدم على راسك وصل راسك.